من كام يوم نزلت ابلكيشن التيك توك. انا عارفه ان يمكن متاخره سنين ضوئيه، يعني بس هو طبعا يعني دايما منتشر عنه ان هو مش حلو، فيديوهات اللي فيه مش حلوه وبتاع، فما كنتش متشجعه ان انا انزله قبل كده. بس انا نزلت الهدف معايا، كنت عايزه اشوف كده دكتور بشوف له فيديوهات، كنت عايزه انزله مخصوص عشان اتابعه. اتفاجئت واتصدمت من كميه الفيديوهات والفتس والمصايب اللي بتحصل هناك. الموضوع مش مجرد فيديوهات هزار، لا، فيديوهات كتيره وناس كتيره جدا جدا متابعاها وبيقولوا وصفات واستخدامات غلط جدا جدا ممكن تعمل مصايب، مش مجرد ان هي مش مفيده وبس. النهارده جمعت لكم اشهر كده كام فيديو شفتهم بصراحه واستفزوني اني لازم ارد عليهم. لازم اصحح الاخطاء اللي فيهم. انا ما عنديش مشكله خالص خالص مع اشخاص ولا اعرف الناس دي اطلاقا، لكن الكلام اللي هما بيقولوه ده مضر جدا جدا وكان لازم اطلع ارد عليه النهارده. السلام عليكم، معاكم منى صبري، دكتوره صيدلانيه، بعمل لكم فيديوهات كتيره جدا عن البشره والشعر والصحه العامه. متنسوش اول حاجه تدوسوا زر اللايك عشان يوصل الفيديو لاكبر قدر من الناس، تدوسوا كمان على زر الاشتراك وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من القناه اول باول. روحوا على انستجرام بنجاوب هناك اسئله وبنعمل ريفيوهات حلوه جدا، خلي بالكم. النهارده الفيديو زي ما انا قلت لكم في الاول هتكلم عن فيديوهات التيك توك. انا الفتره اللي فاتت برده عملت لكم اكتر من فيديو عن وصفات منتشره على السوشيال ميديا ومنتجات للاسف مشهوره بس هي غلط وبتضر، ولقيت تفاعل كبير منكم انكم فعلا عايزين توعيه اكتر وعايزين معلومات اكتر عن الحاجات دي. فشفت كده كام فيديو استفزوني بصراحه ان لازم اتكلم عنهم. وزي ما قلت لكم في الاول انا ما عنديش مشاكل مع الناس دي خالص، انا ما اعرفهمش والله ومش هتريق على اي حد فيهم اصلا. انا مش طالعه اتريق ولا اتكلم على اشخاص، على قد المعلومات اللي صعب عليا ان في ملايين بيشوفوها وبينفذوها وهي ممكن تضرهم جدا جدا. تعالوا كده نشوف اول فيديو. بصي هقولك على وصفه. الوصفه دي بتجيب من الاخر، تمام؟ راس توم، هتفرميها كويس في الكبه، هتجيبي ازازه كحول كامله، هتحطي التوم وعليها ازازه الكحول اللي هو 70% العادي اللي احنا بنعقم بيه ايدينا، هتحطيهم في برطمان وتقفلي عليهم كويس وتسيبيهم لمده 10 ايام. بعد ال10 ايام هتطلعيهم من البرطمان وهتصفي التوم تماما. هتاخدي اللي طلع، الميه اللي طلعت اللي هي الكحول بخلاصه التوم ده للفراغات وللتساقط انتوا فوق ما تتخيلوا. لا مش هقدر اكمل اكتر من كده، يعني انا مش يعني هقول لكم انا لا هتعصب ولا هقول اي الفاظ مش حلوه، بس تخيلوا كام حد ممكن يشوف الفيديو ده ويتاذي بسببه. انا اخر مره فتحت فيها الفيديو ده كان واخد 1,000,000 مشاهده والله العظيم. فيعني مش مستوعبه ان ممكن يكون في ناس، وفي ناس متجاوبه في الكومنتات، وفي ناس بتسالها هنعمله ازاي وهنستخدمه ازاي عشان تروح تجرب. انا مش هدخلكم في كلام علمي كتير، اعتقد انتوا الفتره اللي فاتت جربتوا بنفسكم لما بترشوا الكحول على ايديكم بشكل يومي. الناس بقى بسبب الكورونا وكده ايدينا كلنا حصل فيها ايه، نشفت ازاي، اتجرحت ازاي، ناس حصل مشاكل في ايديها كتيره، ناس وصلت لاكزيما. فانتوا تخيلوا لما تحطوا الكحول ده كل يوم صبح وليل على فروه راسكم الرقيقه، تخيلوا كميه الجفاف والالتهاب اللي ممكن يحصل. مش بس التهابات وجفاف، هو الشعر نفسه هينشف جدا جدا، ولما ينشف هيتقطم وهتلاقوه بيتكسر وبيقع كده لوحده، تمام؟ غير بقى ان انا كمان هحط فيه واخمر فيه توم. التوم اللي هي ماده اساسا قويه مش كل الناس بتستحملها، حتى في ناس بتيجي تعملها على فراغات الشعر بيحصل برده معاهم التهابات. فتخيلوا الميكس ده مع بعض ممكن يعمل ايه في فروه الراس. الكحول غلط، ما بيدخلش، ما ينفعش احطه على شعري كده بشكل مباشر. في مشتقات تانية من الكحول، المواد الكحوليه اللي هي الكحوليات الدهنيه دي بتستخدم ماشي في المنتجات عشان تزود امتصاص المنتجات للشعر وكده، بس مش الايثانول خالص، مش الكحول الايثيلي اللي احنا بنستخدمه لتعقيم الايد. حتى الثوم يا جماعه بنقول بلاش نحطه، مش كل الناس ينفع تحطه على فروه راسها مباشره لان ممكن يعمل لها التهابات. مستخلصات الثوم بتدخل فيه منتجات كتيره للشعر كويسه جدا. فالخلطه دي يعني اعتقد لو اي حد عاقل منكم شافها رد فعله ممكن يكون عليها عامل ازاي. جيمي لو سمحت عندك كريم اساس؟ طبعا موجود. بصي عندي حاجه كده تمام عامله 80، وعندي حاجه كده عامله 130، بس انا ولا عايزك تاخدي ابو 80 ولا ابو 130. ركزي معايا، خليكي تعملي كريم الاساس ده في البيت ومش هتتكلفي 10 جنيه. هتجيبي طبق وهتحطي في الطبق ده ايه؟ معلقه زبادي، معلقه خميره، معلقه نشا، معلقه بودره تلج، تمام؟ ومعلقه ميه ورد ونقطتين جريستين. قلبيهم كويس قوي، حطيهم في اي علبه زي دي واستخدمي، وادعي لاخوكي واعملي اكسبلور كتير. بصوا احنا ننقل الفاونديشن خالص عشان حواراته كترت، يعني احنا هنقفل ماك وهنقفل الهدى بيوتي وخلاص، نقفل كل شركات التجميل دي ونعمل الوصفه دي. انا مش عارفه اصلا ايه علاقه اي مكون من المكونات اللي هو قالها دي بالفاونديشن اصلا. يعني
مش عارفه كميه الحاجات دي اساسا تسد المسام البشره وتعمل حبوب وملاش اي 60 لازمه. واوعوا حد يعمل يا جماعه الوصفه دي، بلاش خالص. مفيش حاجه اسمها كده، مفيش حاجه اسمها ان انا اعمل فاونديشن بالمنظر ده في البيت. ده هون وده فوليك اسيد. تعالوا اوريكم بقى هعمل ايه. حطيت هنا 10 حبات، دم تتتق دم تتق دم تتتق دم تتق، وبقى شكله كده بعد ما خلصنا الفرح. تجيبي ورقه وتلفيها قرطاس كده، شايفاني؟ انا شايفاكي. ان كان نوع الشامبو اللي انتي بتستخدميه هتحطي فيه الورقه، يا ريت ما يبقاش فيه سلفيت. تمام، هو ده فيه سلفيت بس انا بحبه. وهنجيب الفوليك اسيد اللي احنا عملناه وهنفضيه كده، شايفه كده في الورقه، كله نزل جوه الشامبو. اقعدي العبي بيه كده بقى عشان يتقلب جوه الشامبو الفوليك اسيد. الكوافيرات بقى بيعملوا الحركه الصيعه دي، بس الكوافيرات النظيفه. طيب هو البنت دمها خفيف وكل حاجه، والله ما عنديش مشكله، بس اللي بيحصل ده كله غلط. وانا اتكلمت في النقطه دي قبل كده. مفيش حاجه اسمها ان انا اجيب برشام من الصيدليه واطحنه واحطه على شعري او احطه على وشي، مش هيعمل حاجه. اتفقنا قبل كده ان كل حاجه مخصص ليها برشام او كريم بتستخدم ليها. انا معدتي فيها مواد كده بتدخل تكسر المواد الفعاله اللي في البرشام ده وتستفاد منه. جلدي فروه راسي ما فيهاش الحاجات اللي بتكسر دي، ما فيهاش الانزيمات اللي تكسره علشان تستفاد من الفوليك اسيد اللي جواه. الفوليك اسيد ده يا جماعه للاكل مش للشعر. في منتجات خاصه للشعر بتقدر تخترق الجلد وتقدر تعمل مفعول، تقدر تتحط في الشامبو، في كريمات الشعر، في سبرايات الشعر. لكن الفوليك اسيد بالطريقه دي لا هو ولا غيره هيعمل اي حاجه خالص. ست البنات، اولا الف مبروك وربنا يتمم لك بخير يا رب. ثانيا الحمد لله الحمد لله على اي حاجه قدر الله ما شاء فعل ان هي جت على قد كده. ثالثا بقى هقولك على وصفه حلوه جدا استعمليها وبامر الله ان شاء الله ان شاء الله هتجيب معاكي مفعول من اول اسبوع. بصوا خلينا بس الاول اقول لكم انا مش عارفه مين مانجا دي، بس هي بتقول انها استخدمت ميلانو فري للمناطق الحساسه وغمق المكان جدا عندها. انا جايبه لكم بالذات الفيديو ده علشان تشوفوا اهو تجارب بالنسبه لنفسكم. انا كذا مره احذر يا جماعه من استخدام الميلانو فري وخصوصا في المناطق الحساسه. الميلانو فري ده فيه 4% هيدروكينون، ده قوي جدا جدا، بيعمل التهابات لناس كتيره ممكن توصل لحروق. فاوعوا حد فيكم يستخدمه خالص في المناطق الحساسه. ممكن يستخدم مناطق تانية في الجسم بس برضو بمتابعه الدكتور وباحتياطات معينه. هتجيبي معلقه زيت خروع كبيره ومعاها معلقه زيت لوز مر ومعاها معلقه جليسرين، وهتقلبيهم على شويه فازلين. الكميه اللي انت محتاجاها تقلبي كويس جدا جدا. الفازلين هيعمل معاكي هو كده كده كريمي. هتدهني على المنطقه ديت الصبح وبالليل، مش على البيكيني بس، على الكواع وعلى الركب وعلى اي منطقه عندك فيها غمقان، وان شاء الله تاخدي مفعول كويس جدا. هي البنت بتحاول تصلح لها اللي حصل. هي بتقول لها في اسبوع، هقول لك على وصفه تحلها في اسبوع. بس يا جماعه الوصفه دي مش هتفتح خالص، مفيش اي ماده من المواد دي اساسا ليها تاثير في تفتيح البشره. هي عباره عن خلطه قوامها تقيل هترطب بس، مرطبه للمكان ومضاده للالتهاب. وخلي بالك لو حد معرض لحبوب في مكان معين في المنطقه الحساسه مثلا، بيظهر له ساعات حبوب او في كتفه او في ظهره او كده، ما ينفعش يحط وصفه تقيله زي دي لان ممكن تزود له الحبوب. لكن الوصفه دي عمرها ابدا ما هتحل الحرقان اللي حصل والالتهاب اللي حصل والاصفرار اللي حصل ده في اسبوع اطلاقا. لو انت كبنت حصل لك اي حاجه زي كده كرد فعل من اي كريم استخدمتيه، لازم على طول ومستعجله بالذات تروحي على دكتور نحل بسرعه الوضع، نقلل من الالتهابات اللي حصلت دي، وتلحق بقى باي جلسه تقشير بارد او كريمات تفتيح لو انت قدامك وقت. لكن وصفه زي كده للاسف هتضيع وقتك بس على الفاضي، بس مش هتعمل اي تفتيح ولا اي حاجه. الاماكن الداكنه اللي مسببه مشاكل كبيره جدا لكل ست ولكل بنوته ولكل عروسه مقبله على الزواج. التركيبه بتاعت الفريده اللي انا قلت عليها طبعا 100 مره، بس بحب اقولها مره واثنين وثلاثه وعشرة عشان خاطر كل البنات تستفيد. الا وهي ورقه وقلم وهتكتبي ورايا، وكده كده اسماء الكريمات هتظهر لك عندك في الفيديو زي ما انا بقول كل مره. اول حاجه هتجيبي حاجه اسمها داكتاكورت كريم، هتجيبي منه انبوبتين تمام. وهتجيبي حاجه اسمها لوكوسيد ار مرهم. والحاجه الثالثه هنجيب حاجه فير اند لافلي اللي هو 30 جرام تمام. يبقى كده معانا 3 حاجات، الداكتاكورت 2 واللوكوسيد ار 1 والفير اند لافلي 30 جرام مره واحده. تقليب جيد لمده 20 دقيقه ثم توضع في برطمان او اي حاجه محكمه الغلق. تستخدم مره واحده مساء او مرتين في حاله الاماكن الداكنه المستفزه تمام. اعملوا اكسبلور كتير جدا.
لسه بنقول الميلانو فري الهيدروكينين ال4% عمل حرق والتهاب لبنت استخدمته في المناطق الحساسه. نفس الوصفه اللي بيقولها الاستاذ. ليكوسيد ار ده يا جماعه كريم قوي جدا جدا جدا، فيه برده 4% هيدروكينون وفيه تريتيناين نفس تركيبه الميلانو فري، بس كمان ما فيهوش كورتيزون يقلل الالتهاب. فهو حاطط يعني الكورتيزون ده في الدكتا كورت كريم. الوصفه دي مؤذيه جدا لسه قايلين الميلانو فري او الهيدروكينون سواء بقى في الليكوسيد ار او في غيره بيعمل التهابات قويه جدا، ممكن يحرق المناطق الحساسه. طبعا الكورتيزون مؤذي جدا جدا للبشره، استخدامه اكتر من اسبوع او اسبوعين للحالات اللي مش محتاجاه بيأذي البشره بيرققها، ممكن يعمل فيها تشققات. غير كمان ان البشره بتتعود عليه. التركيبه دي اتكلمت فيها قبل كده، البشره بتتعود عليها ومجرد ما توقفيها الموضوع بيرجع للاسف اسوأ مما كان. فبلاش خالص الكورتيزون وبلاش الوصفه دي، خلينا في كريمات التفتيح اللي بتكلم فيها دايما بشكل طبي. غير كمان فكره الخلط في كريمات مفتوحه او في عبوات مفتوحه دي حاجه غلط تماما. لو حد فيكم عمل اي حاجه او خلطه بالشكل ده هيلاحظ انها بتسمر، لان الهيدروكينون ده بيأكسد مع تعرض الهواء كل ما تفتحي البطرمان. فالوصفه من اولها لاخرها بصراحه ما انصحش بيها ابدا ابدا. بصوا الفيديو او الفيديوهين اللي جايين دول يعني منتشرين قوي الفتره اللي فاتت، ونفس الطريقه الهبله بتعمل بيها دعايه لاكتر من منتج. خلينا بس الاول نشوفهم. يعني انا كنت مفكره ان مفيش حد بيصدق الفيديوهات دي لحد ما لقيت فعلا في ناس بتبعت لي لينكات الفيديوهات دي ويقولوا لي رايك يا دكتوره، او يعني الكلام ده صح او المنتجات دي بتعمل كده فعلا. فلازم طبعا كنت اعرض لكم حاجه زي كده. لو حد مش واخد باله يا جماعه، ده فوتوشوب، دي فلترز مخصوصه، ده بلور فلتر بيعملوا بلور. عارفين كده لما انتوا تعملوا كده نغمشه على الفيديوهات، ده اسمه بلور افكت. دي مفيش حاجه حقيقيه، مفيش حاجه كده اصلا. ولو دورت هتلاقي في فيديوهات كتير ترد على الكلام ده، بس انا الصراحه مش متمكنه قوي في الفوتوشوب والفلترز، فما يعني مش هعرف ان انا اعملها لكم دلوقتي. في ناس عملوها قدام الكاميرا اهو، واقعد اشخبط لكم واعمل كده بس، وفجاه هتلاقوا الدنيا راحت. ليه؟ ده بلور افكت، ده فوتوشوب بتعمل كده زي استيكه تمسح المكان ده، تمسح اي شوائب على البشره زي ما بنعمل فوتوشوب لاي صوره. الكلام ده غلط تماما وما فيش ليه اساسا اي اساس صحي، ودي منتجات هبله اساسا ولا ليها اي فايده. يعني كفايه عليكم كده فيديوهات النهارده. انا بصراحه لقيت حاجات كتيره يعني احتفظت بيهم. قلت بعدين كده ابقى ابص عليهم واحده واحده مع نفسي. لو انتم محتاجين ان نعمل فيديوهات زي دي تاني ممكن بصراحه الفيديو الجاي، عشان بقى ايه ما يبقاش نقد وبس، الفيديو الجاي اعمل لكم اشهر نصايح للدكاتره. في دكاتره برده محترمين، دكاتره اجانب كويسين على التيك توك بيعملوا نصايح كويسه وفيديوهات كويسه، هما كمان بيردوا على الهبد ده. فان شاء الله ممكن لو طريقه الفيديوهات دي عجبتكم قولوا لي تحت في الكومنتات، يبقى الفيديو الجاي هيكون اشهر نصايح بقى، والنصايح الفعاله فعلا من دكاتره على التيك توك. خلي عندكم عقل، فكروا في الفيديوهات اللي انتوا بتشوفوها واسالوا دكاتره قبل ما تنفذوا اي وصفه منها. دمتم دايما حلوين وفاهمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.